مشاهدينا الكرام في كل مكان، أهلا بحضراتكم ولقاء بيتجدد على الهواء مباشرة وحلقة جديدة وبرنامج بالصوت والصورة بنلتقي معاكم وعلى مدار ساعة من الآن من خلال شاشة قناة الصعيد. كل عام وحضراتكم بألف خير مع تاني أيام عيد الفطر المبارك. برحب بحضراتكم، بسعدني يكون معاكم ومع ضيوفي اللي مشرفينا النهاردة. وعيد الفطر هو عيد لكل المصريين، وهنشوف الاختلاف ما بين أعيادنا في الوقت الحالي مع الإجراءات الاحترازية لفيروس الكورونا ومع أعيادنا اللي اعتدنا عليها دايما، ويمكن الكل بيشهد، حتى كل الدول العربية الشقيقة بتشهد أنه شهر رمضان مختلف في مصر وأعيادنا مختلفة جدا في مصر. طريقة احتفالنا والتهاني والروح اللي بتبقى سايدة في الشعب المصري بمسلمينهم ومسيحيينهم الحقيقة بتبقى ليها ميزة وطابع خاص جدا. النهاردة هنعيش معاكم هذه الحلقة مع تاني أيام عيد الفطر المبارك بالصوت والصورة مع ضيوفي الكرام اللي برحب بيهم معايا النهاردة في الاستوديو. الأستاذ الدكتور أحمد شوقي، أستاذ التغذية ونائب رئيس جامعة المنيا سابق. أهلا بيك دكتور أحمد. كل سنة وحضرتك طيب وبألف خير. وحضرتك والسادة المشاهدين بخير وصحة وعافية وسلام يا رب. أهلا بيك. برحب أيضا بالأستاذة سامية أديب، سفيرة المحبة والسلام التابع للمجلس القومي للمرأة. أهلا بيك يا أستاذة سامية. أهلا وسهلا. منورانا حضرتك اللي منورة الدنيا، وبعيد على كل المصريين وعلى أهلي وأصحابي وعلى رئيسنا الغالي، وربنا يحمي بلادنا وينعاد علينا بكل خير يا رب. امين يا رب. واحنا فعلا يمكن باخد من كلام حضرتك استاذه ساميه انه ينعاد علينا، لان احنا فعلا كنا من ايام قليله جدا بنحتفل بعيد القيامه المجيد، والنهارده بنحتفل بتاني ايام عيد الفطر. يعني مصر بتحتفل الحقيقه بالاعياد وبتتزامن، وحتى انه في يوم الجمعه الطويله كن يعني المسلمين صايمين رمضان والمسيحيين صايمين في آن واحد ورافعين ايديهم لرفع البلاء والوباء من على مصر. فكل سنه واحنا كلنا طيبين وكل عام وحضراتكم بألف خير. برجع مع حضرتك وخلينا نبدا كلامنا. طبعا العيد يعني بيساوي بالنسبة لنا عيد الفطر الكحك والفسيخ والرنجة، وما قبل طبعا عيد الفطر هو شهر رمضان بكل موائده الممتلئة بأشهى وأحلى الأكلات المصرية والعزومات وغيرها. كلمني حضرتك عن طقوسنا الغذائية وعاداتنا الغذائية اللي يعني عايزين نقول هننتقل دلوقتي من رمضان اللي خلينا في عيد الفطر. هو يعني الحقيقة زي ما بنقول رمضان هو يفترض انه شهر بعطي اجازه للمعده، يفترض المفروض. فاذا كنا احنا في شهر رمضان يعني ضغطنا على المعده اكثر واكلنا كنافه وقطايف وما لذ وطاب، فيا ريت في العيد نخفف شويه، نخفف من الكحك والبسكوت والغريبه وكل الحاجات اللي انا بتخيل لو المعده لها لسان وبتتكلم تقول لي يا حرام عليكم شويه. عايز استريح، عايز استريح. فيعني ننتهز فرصه. طبعا زي ما حضرتك قلت رمضان في بجد في مصر له والعيد له روح، والشعب المصري. حضرتك بالتحديد في احدى حلقات معانا بالصوت والصوره ذكرت هذا الاختلاف وقلت ان انا كنت مسافر بره وشفت اختلاف كبير جدا. انا قضيت سنوات من عمري في انجلترا وانا بدرس. أيوة. ورمضان هناك وفي امريكا. أيوة. وفي الدول العربيه. لا الحقيقه رمضان هنا له طعم خاص، له فليفر، له نكهه. والحقيقه المصريين بصفه عامه بيتميزوا بالود اللي بينهم. احنا عندنا يعني الروح دي مش موجوده في اي حته. فالاعياد عندنا تعبيرات المحبه والود والعلاقات، طريقه التواصل مختلفه. دي بتفرق. ولو اني عايزين نفلتر التواصل دلوقتي ونفرمله شويه في لا تواصل اونلاين، تواصل بالتليفون، تواصل من عن بعد. لان يعني كلنا شايفين ربنا يحمينا ويحمي العالم كله. طبعا مصر يحميها من كل شر. نسبه الاصابه على مستوى العالم يعني شايفين اللي بيحصل في الهند نتيجه ان هم تراخوا. ده حقيقي. واعتقدوا ان خلاص وفي يعني في المناسبه الدينيه اللي عندهم اللي هم نسيوا موضوع كورونا، والنتيجه دلوقتي سيئه. فاحنا عايزين نحتفل ونتزاور بس في اضيق الحدود
مع مراعاة الشروط الاحترازية، لأن كلنا بنخاف على صحة بعض. ويمكن كمان بنشيد في يعني من خلال كلام حضرتك الحقيقة دكتور أحمد بنشيد بأداء الدولة المصرية. طبعا. وقت ما شفنا الأزمة اللي حدثت في إيطاليا في بداية ظهور كنا احنا واخدين الاتجاه بسرعة. صحيح. خوفا على مواطنيها. النهاردة بنشوف إنه الإجراءات اللي اتخذت في الأسبوع الماضي علشان ما نوصلش لحاجة أو حالة زي الهند لا قدر الله، وإن احنا دايما في إجراءات احترازية علشان ما دي الرؤية بقى بالظبط الرؤية بعد النظر. صحيح. فنرجع لموضوع الأكل. يعني زي ما بنقول احنا عاداتنا وتقاليدنا وموروثنا الثقافي نحترمه بس مع الاتجاه العالمي دلوقتي ان الناس تبعد عن زيادة الوزن والأمراض العصر المرتبطة بزيادة الوزن، فنقلل شوية من الكحك، نقلل شويه من الغريات. انا هسال بقى استاذه ساميه، انا هسال استاذه ساميه عشان احنا معانا برضو عنصر النسائي اهو، وهي يعني انا مش عارفه مع هذه السياسه ان احنا نقلل في الكحك، ولا الناس هتقول لنا يا جماعه هي كلها كام يوم عيد الفطر وهو ده عيد الكحك واحنا بنفرح بيه ونكمل وبعدين نبقى نعمل النظام الغذائي والدايت. سالتيني في يعني ما انا عارفه ان انا رميت الكره في ملعبك دلوقتي يا استاذه ساميه يعني وهي يعني استاذه هويدا عارفه ان لا اصل هي مبدعه، خليني اقول بقى اكشفها بقى على الهوا. يعني احنا عارفين ان هي مبدعه في هذه الحاجات، يعني الكحك والبسكوت والحاجات دي، فانا رميت الكره في ملعبها واشوف هي تقول ايه بقى. اتفضلي. يعني هو حقيقي الواحد ما بيقدرش يقاوم، بس ان احنا لازم نخاف على صحتنا طبعا. ايوه. لان ده بيزود الكوليسترول وبيزود في الوزن وبيزود في حاجات مش مصدقاكي يا استاذه يعني عينيكي بتقول لا اصل يدوق حاجتها مش هيعمل كده. لكن هو يعني كام يوم كده وخلاص مش. ما انا بقول يعني اكيد المشاهد مثلا اقول للدكتور احمد طب خلاص هنعديها اليومين دول ونبدا بقى نظام غذائي. وانا بعرف ان ناس كتير كده من اصحابنا الحقيقه يدوها شويه اكل في الفتره دي وبعد كده يبتدوا نظام غذائي حاد. بس هو علينا بايه يعني؟ احنا ناكل كتير وما بالظبط يعني علينا بايه؟ الدكتور بعد كده ما هي دي بالظبط يعني احنا ودنك منين يا جحا يعني. اتفضلي يا استاذ. لكن حقيقي وبعدين في فسيخ في الايام دي رنجه فطبعا احنا لسه هنسال دكتور احمد على الفسيخ. بيزود الاملاح وبيرفع ميه في الجسم وبيعمل حاجات كتيره، لكن محدش بيقدر. احنا دي عادات اتعودنا عليها كلنا. أيوة. في شم النسيم وفي عيد رمضان كلنا بناكل مع بعضنا، يعني كلنا بنشتري في عيد رمضان بنشتري وفي شم النسيم احنا اتعودنا لان المصريين لا واليومين دول استاذه ساميه يعني طبق الكحك موجود في البيتين عند المسيحيين والمسلمين يعني هنا. ويعني المسيحيين ودوه للمسلمين في الاول ودلوقتي يعني بيترد بقى. هو احنا اتحرمنا الشهر ده من التهاني التواصل المباشر لان ده كان الشهر ده يعني احنا بالنسبه لينا يعني انا في بيت ابويا كل يوم بنفطر عند حد وكده. لا يعني احنا كان عندنا الفطار في بيتنا ده يوميا، يعني احنا لازم اهل البلد والاصدقاء والاحباب واعضاء مجلس الشعب والناس كل لازم كان بابا الله يرحمه كان بيعزم. دي عاداتكم كل رمضان. واخويا ربنا يديله العمر ما زال مستمر على لكن السنه دي حقيقه حرمنا. ما طبعا. وكمان المجلس القومي للمراه كان بيعمل يوم لقاء للمحبه يعني جميل. كان بيبقى كنا عاملينه اخر مره السنه اللي قبل دي اللي عدت في كورونا. كان معمول هنا في المنيا وجميع سفيرات المحبه على مستوى الجمهوريه كانوا موجودين عندنا هنا في شهر رمضان. وكانت روح الحب انا مش هقول لك قد ايه كنا فرحانين ان احنا متجمعين مع بعض بناكل على مائده واحده. ايوه عيش وملح مع بعض. نجري كل واحده عايزه تلحق قبل ما المدفع يضرب تدي اختها البلح تجري عليها بالعصير. كان روح حلوه روح جميله. هو فعلا رمضان في مصر حاجه تانية. ايوه بالظبط. ايوه زي ما بيقولوا الجسم الجميل يعني اغنيه رائعه فعلا يعني وهي معبره عن مصر واجواء مصر. سافر بلاد كتير وشاف كتير لكن حقيقي ما شفناش زيه ولا في زينه ولا في روح الحب دي. لا مفيش انك هو كفايه ان احنا نمشي في الشوارع دلوقتي الزينه يعني منوره شوارعنا كده ومبهجه وتحسسنا بالجو رمضان الرائع. في كل البلكونات النور منور، احبال النور اللي كلها هلال ونجوم. أيوة. الفرحه الجميله دي مش في اي مكان يعني. وبعدين الواحد يعني احنا قابلنا كمان في رحله كنت في رحله قابلت عرب قاعدين يدعوا لرئيسنا يقول احنا بنحسدكم ان انتوا عندكم رئيس زي ده. احنا نتمنى يبقى عندنا رئيس من خلال رحله حضرتك لاحدى الدول العربيه. شفتي بقى ردود الافعال دي.
حقيقي، وكانوا بيدعوا للرئيس. كلهم كانوا قاعدين يقولوا ربنا يحميه، ربنا يخلي لكم الرئيس الجميل ده. نتمنى يكون عندنا رئيس زي الرئيس السيسي. ده حقيقي، ربنا يحميه، ربنا يحميه خمسة وخميسة يعني. دكتور احمد، طبعا يعني لو رجعنا من طقوسنا في عيد الفطر، طبعا الفسيخ والرنجه والناس تبقى مشتاقه جدا على كده، خلاص بقى زهقوا اللحوم والفراخ وغيرها. كلمنا برضو عن حد نفسه خلاص يعني كده كده هيجيبه، فيعني ازاي برضو احافظ على صحتي واتناوله ازاي، واضمن منين او ايه العوامل اللي امن بيها انه ده سليم او كويس يعني. ودايما بنقول ايه، ناكل وكميات محدوده. بلاش التخمه، بلاش ان احنا نهجم. لان زي ما بنقول 30 يوم يعني المعده حتى في الوقت ده اللي هو وقت الغداء كانت صايمه. يعني حضرتك بيقول لك الجسم يعني يفضل الايقاع الثابت، بمعنى انا بقى لي شهر كل يوم بفطر على الساعه 6:30 مثلا 7، فلما اجي تاني يوم الساعه 1 أو 2 واكل كميات كبيره، وده بغض النظر بقى انا هفترض ان الفسيخ او الرنجه دول امنين، ما فيهمش اي بكتيريا ملوثه ولا عناصر يعني معادن ثقيله، وهفترض هذا. بس برضو ناكل كميات بسيطه، لان الحقيقه اللي بيحصل غير كده، ان الناس بتقبل وبشراها ويعني بدون، لانه بيتاكل لما كمان يعني الاسره كلها او مثلا احيانا احد الاقارب معاهم، فهي بتبقى لما كمان يعني بالظبط. واللي بيحصل عواقب ده ايه بقى؟ ارتباكات، ونقعد نروح لدكتور الجهاز الهضمي ونعالج اللي احنا عملناه. ده حقيقي. ويعني بالمناسبة الحقيقة دايما بذكر نفسي والسادة المشاهدين بمقولة أنت كما تأكل. فشوف بقى أنا عايز أحط في جسمي أملاح، وأحط في جسمي كميات من الرنجة والفسيخ الكتيرة اللي لسه بتخزن ميه تحت الجلد او بتخزن ميه في الجسم. ده فرض ان هي سليمة تماما ما فيهاش اي ملوثات. المشكلة بقى ان لو في بقى بالذات الفسيخ لانه بيتم طريقه تخزينه الخاطئه في ظروف لا هوائيه. لا هوائيه في بعض انواع الميكروبات سامه جدا وبتفرز سموم. المشكله في السموم ان بتتحمل الحراره. حتى لو انا خدت الفسيخ وعملته بالحراره، ان السموم ثابته حراريا، ودي بتعمل مشاكل. يعني مش هيقدر بقى الشخص انه يتخلص منها بحكايه التسخين او احطها. لا لان هي هيت ستيبل بيسموها، ثابته حراريا. فمشكله ديت ان ممكن تسمم غذائي وممكن يؤدي الى نتائج وخيمه جدا. طيب فاحنا لو انا حتى السم موجود واكلت كميه قليله، فبالتالي تاثير الضرر هيكون قليل. يعني العوامل اللي تؤدي ممكن 2 3 ياكلوا من نفس الفسيخه او البتاع اللي هي فيها، وحد يتضر وحد لا. بناء الكميه اللي اكلها هو. ايوه طبعا. اللي دخل الجسم قد ايه؟ طبعا بالاضافه لعوامل اخرى، السن والحاله الصحيه يعني جهاز المناعه. فانا لا، ده المناعه دي بقى قصه ثانيه. احنا عايزين كلنا نشتغل على جهاز المناعه الايام دي، الفتره دي بالتحديد. طبعا عشان لا قدر الله الفيروس لما يجي يلاقي الجسم جوه مستعد له. بالظبط. فدي بقى دي قصه ثانيه، يعني لازم كلنا نشتغل على جهاز المناعه. مع حضرتك، لان احنا كده برضو يعني ماشيين في موضوعنا النهارده عن طريقه معايداتنا اللي اختلفت في الكورونا عن سنوات سابقه، ونعمل ايه ونحمي نفسنا ازاي برضو في ظل الكورونا. خلينا نروح مع حضرتك مع الساده المشاهدين ومع اول تقرير معانا النهارده مشاهدينا عن معايدات وتهاني، ونرجع معاكم مره ثانيه. ابقوا معنا وتابعونا. انتهز الفرصة وأقدم أجمل التهاني لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية والشعب المصري كله قيادة وشعبا ومحافظة المنيا على وجه الخصوص، سائلين المولى عز وجل أن يحفظ بلادنا من كل مكروه وسوء، وأن يجعلها سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أصدق التهاني القلبية إلى شعب مصر العظيم الأبي، وإلى فخامة السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، وإلى الأزهر الشريف، وإلى الإمام الأكبر أستاذنا الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر، وإلى المجتمع المصري شرقا وغربا شمالا وجنوبا، وإلى الأسر المصرية
وإلى الأبناء والأباء والأجداد والأمهات بمناسبة عيد الفطر المبارك. كل عام وحضراتكم بخير. أعاد الله عليكم هذه الأيام الطيبة المباركة بالخير واليمن والبركات، وكل عام وحضراتكم بخير. يطيب لي أن أتقدم بأرق وأجمل التهاني إلى كل مصرنا الحبيبة قيادة وشعبا، وإلى فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية، وإلى سيدي ومولاي فضيلة الإمام الدكتور أحمد الطيب، وإلى أهلي وأصدقائي وأحبابي وتلاميذي وزملائي وجميع أحبابي. أعاد الله عليكم جميعا العيد وأعياد كثيرة بالخير واليمن والبركات، وأن يسعدكم في الدنيا والآخرة. نوجه التهنئة لشعب المنيا الكريم، وطبعا فخامة السيد رئيس الجمهورية والسيد محافظ المنيا، وأعاد الله على الشعب المصري والمصرية الحبيبة وأدام عليها الأمن والأمان، وإن شاء الله تعالى القادم أفضل بإذن الله تعالى إن شاء الله. مشاهدينا، عدنا لحضراتكم من جديد ورجعنا مرة تانية مع ضيوفي الكرام. كل عام وحضراتكم بألف خير يا رب، دايما كل أيامنا أعياد وصحة وسلام. واحنا طبعا بنقول انه الصحة تاج على رؤوسنا، الصحة هي أهم حاجة فعلا، وده اللي شفناه من الكوفيد 19 أو خلينا نقول الكورونا اللي اجتاحت العالم كله، وعرفنا قيمة الصحة فعلا، وعرفنا قيمة انه الجهاز المناعي زي ما قال دكتور أحمد يكون قوي، لأن في ناس بتمر بيها وبتمر بسلام زيها زي أي دور عادي، لكن بتحتاج انه الجسم يكون مقاومته أو مناعته قوية. خليني أروح مع حضرتك أستاذة سامية. فعلا طقوسنا في التهنئة والمعايدات اختلفت كتير. يعني كان أحب حاجة عندنا ان احنا نروح ونهني ونخبط البيبان ونزور قرايبنا ونزور اصحابنا ولها طعم تاني. دلوقتي احنا في ظل الكورونا في طبعا اجراءات احترازية احنا يعني بنتبعها عشان خايفين على صحتنا وصحة اولادنا. شايفاها ازاي يعني الفرق ده؟ بتقدري تعملي ده؟ بتمارسيها من خلال التواصل الاجتماعي، الموبايلات، يعني بتعملي ايه؟ حقيقي هو العيد السنة دي كان طعمه مختلف جدا وما كانش ليه بهجة زي كل سنة. أولا يعني احنا بنحبه لأنه لمة العيلة. أيوة. ورحنا عشان نروح البلد، انت من أول ما تنزلي البلد بتعدي على البيوت كلها، تعيدي على الجيران والأهل والأصدقاء وكل الناس. أول حاجة البلد عندنا كلها قالوا لي مكرونة، ما تفكريش. سيبريشن جميل. قالوا لي مكرونه من الاول. اخويا خاف علينا كلنا وقال لا احنا نقعد هنا في المنيا ونتجمع هنا، لان الشارع فيه اطباء عندنا في البلد، فالناس بتدخل كتير وكل الاغلبيه مرضى. فحقيقي كنت تحسي بمراره جواكي، لان الفرحه الحقيقيه وانت بتشوفي كل الناس اللي انت مشتاقه عليهم، لان السنه كلها الناس مشغوله في شغلها وفي بيوتها. احنا يعني بنستنى يوم العيد ده، هي دي الفرحه الحقيقيه، ان احنا بنشوف العيله والاصدقاء والجيران. تلاقي الناس طالعه من الجامع كلها بعد صلاه الظهر داخلين عندنا البيت يعيدوا علينا. احنا طالعين لقرايبنا، العيله كلها جايه لنا، والبيوت مفتوحه على مصراعيها، الابواب الكبيره والفرحه الكبيره. لكن ما كانش فيه غير التليفونات. يمكن كان في نطاق انا ما شفتش ولاد عمي دول، بيوجعني قوي ان انا ما اشوفش ولاد عمي دول، حته مني. بس هي دي كلها طبعا عشان حفاظا على صحتنا. واجراءات كلها بتنصب علشان صحه يعني اهالينا وصحتنا وصحه اولادنا. كان كله عبر التليفونات. طبعا يعني هو بس احنا اضطرارا في هذه الفتره، لكن ان شاء الله
هذا الوباء والبلاء يرفعه ربنا. وطبعا احنا دلوقتي الدولة مجتهدة بشكل كبير جدا، جهود رائعة في توصيل واعطاء المصل او اللقاح يعني لكل المواطنين، واحنا معانا تقرير بده الحقيقة. مشكور زميلي ياسر مختار مخرجنا، يعني بعيون كاميرا البرنامج تجول وراح رصد وجود العربات الموجودة المتنقلة اللي بتعمل دلوقتي بتوفر اللقاح او المصل للمواطنين في اماكن مختلفة، يعني لغاية عندهم، يعني في احياء معينة في اماكن معينة، وده طبعا بيسهل وبيسر وبيخلي عدد كبير يقبل على هذا الامر. طبعا احنا بنشكر الدولة على انها بتقوم بده، وممكن احنا لو جاهز التقرير الحقيقة معانا نشوف التقرير ونرجع مع ضيوفي الكرام، نشوف التقرير ونرجع مرة تانية. تنفيذا لتوجيهات فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي لتوسيع المستهدفين من تلقي اللقاح من المواطنين لاستهداف الأمراض المزمنة وكبار السن أولوية أولى والأطقم الطبية. وعشان نسهل على أهالينا المواطنين في الصعيد إن إحنا بدل ما يتوجهوا لمراكز اللقاح ابتدينا إحنا نعمل مبادرة جديدة تنفيذا لتوجيهات فخامة الرئيس إن إحنا نتحرك وننزل المواطنين في أرض الواقع. فبقينا حضرتك بنستهدف الميادين والجوامع والأديرة ودور العبادة والاماكن التضامن بالتنسيق مع التضامن الاجتماعي، دور المسنين وكبار السن، علشان نوصل لغايه عندهم نسجل لهم ونسمح لهم ونعطيهم اللقاح. احنا في وجودنا بالمبادره دي احنا وفرنا على المواطن 3 خطوات رئيسيه. كان المواطن الاول بيسجل سواء عن طريق المنظومه او بالخط الساخن 15335، وبعد كده بيتوجه لاحد المراكز فور التسميح له. احنا مع بدايه المبادره دي ايه اللي حصل؟ ان احنا وفرنا عليه 3 خطوات. المواطن بيجي مش عايزين منه غير معاه البطاقه وبيتواجد عندنا، بنبتدي نسجل له وندخله على المنظومه ونسمح له ونسجله اللقاح. احنا سجلنا في البرنامج وجات لنا رساله ان احنا يعني عرفنا ان في قافله طبيه بتعدي في عربيات متنقله، فقلنا نيجي ناخد اللقاح. مكان رايق ومفيش ازدحام عشان الظروف اللي احنا فيها، الظروف الصعبه، فنشكر ربنا، يعني ربنا بيسهلها معانا في كل وقت. اقبال كويس جدا والناس ما شاء الله بقى عندهم وعي كويس جدا بالتطعيم وباهميته وفايدته، بان هو هي حتى لو حصلت اصابه ولا اي حاجه بيقلل اعراض كتير عن الاول. فحاليا احنا بنستقبل للناس اللي هم ليهم الاولويات الاطقم الطبيه، وطبعا الناس اللي هم عندهم مشاكل امراض مزمنه واورام، فدول لهم الاولويات في التطعيم بالنسبه للحملات الخارجيه. احنا بقالنا 3 ايام شغالين في المبادره دي الحمد لله داخل محافظه المنيا. استهدفنا ميدانيين وبعدين احد دور العباده وجامع الفولي ودور احد دور المسنين، وبيشاركنا في الحمله مع تلقي اللقاح حمله 100 مليون صحه للامراض المزمنه والكشف عن السكر. فالمواطن بياخد الخطوتين في نفس الاجراء، بيتكشف عليه وبيتسجل على منظومه الامراض المزمنه للاعتلال الكلوي، وبنعمل له فحص وتشيك وبيدخل معانا في قاعده البيانات عشان نعمل متابعه للمريض، وفي نفس الوقت بندخله معانا ياخد اللقاح. المواطنين ككل اللي بيتراجعوا في المراكز بتاعتنا حوالي 22000 مواطن في خلال الشهرين اللي فاتوا دول. حضرتك احنا دلوقتي في خلال المبادره دي في خلال يومين عدينا 150 مواطن. الطفره اللي حضرتك هتشوفها ان احنا لما نزلنا المواطنين بقى في اقبال زي ما حضرتك شايف، مش ما فيش عزوف زي ما الناس بتقول عن اللقاح، لا المواطنين جايين
عشان يتلقوا اللقاح. وزي ما حضرتك كده شايف قدام العربيه الحمد لله في توافد من الناس ومن الاهالي لتلقي اللقاح، ويختار للاهالي علشان يجيبوا اهاليهم واهالينا من اهل الصعيد عشان يبتدي ياخدوا اللقاح. 3 اولويات وحددهم وزاره الصحه وفقا لتعليمات منظمه الصحه العالميه: الاطقم الطبيه، كبار السن، ذوي الامراض المزمنه ايا كان السن. انا الرساله اللي بوجهها ان هم يساعدونا في نجاح الحمله عن طريق ان احنا الحمله مستهدفه كبار السن وذوي الامراض المزمنه. نرجو سيادتهم ونرجو اهالينا المواطنين بسرعه التسجيل او التوافد على العربيه المتنقله لتلقي اللقاح حفاظا على حياتهم ولايقاف تفشي الفيروس داخل جمهوريه مصر العربيه. مشاهدينا وبنرجع مرة تانية مع ضيوفي الكرام. يعني شفنا اهتمام الدولة، لو حضرتك تحب تعقب برضو دكتور أحمد على مدى اهتمام الدولة بصحة المواطن المصري، وزي ما قلنا في البداية ان الإجراءات الاحترازية المتخذة حاليا هي برضو علشان ما نوصلش لحالة من التفاقم في الإصابات أو في الوفيات لا قدر الله. كمان مصر سباقة بهذا الأداء، يعني يمكن ما شفناش دولة تانية موجود فيها عربات بتقدم المصل في أحياء وفي شوارع وببلاش وبمنتهى النظام وبمنتهى الخصوصية، وكل واحد بيدخل بمفرده داخل العربية مع تعقيم كامل ومع طاقم يعني طبي متميز. فكلمني حضرتك شايف ده ازاي؟ الدولة قامت بأكثر مما يجب عليها. احنا دورنا بقى. ايوه. يعني الإجراءات الاحترازية اللي الدولة عملتها وبتعملها خلاص دورنا احنا لازم يكون علينا دور. أيوة. لان الدوله عملت كل اللي تقدر عليه وزياده. لازم احنا الرساله توصل لنا. لازم نخاف على صحتنا، يعني الدوله بتخاف على صحتنا واحنا شويه في تراخي. لا احنا بقى لازم احنا يعني نكون اكثر حرصا على مصلحتنا على صحتنا. يعني الدوله بتقول تعليمات لازم نلتزم بيها. الكمامه في التجمعات، نلبس الكمامه في التجمعات، التباعد نتباعد، نقلل من الاختلاط. يعني الدولة حطت وبكل شوية بتوعي الناس، بس فين وعي الناس؟ لازم وعي الناس يبقى موجود مع الناس وجوه الناس. صحيح. يعني تطعيم ببلاش، اتفضلوا اطعموا، اجراءات احترازية، تعليمات واضحة محددة لتسهيل على الناس. صحيح. يعني تخلي بقى حضرتك بينصحوك عشان صحتك، طب انا ما لازم اهتم بصحتي؟ ده حقيقي. ده دوري بقى. ده دوري، لازم احافظ على صحتي. يمكن كانت استاذه ساميه قبل الهوا كنت برضو بتعتبي على انه برضو الوعي مش قد كده، وبتنزلي في الشوارع تشوفي كم من الشباب في تجمعات قريبه جدا واقفين يعني جنب بعض، مفيش كمامات، مفيش يعني برضو شايفه ده ازاي يعني؟ وتحبي تقولي لهم ايه برضو؟ واحنا جايين دلوقتي ايوه احنا شايفين في فرح في اوتيل ما، مدخلين العدد اللي هو المطلوب والعدد الباقي اضعافه بره الاوتيل، كله كده جنب بعض ومفيش اي تباعد، وقاعدين بيتخانقوا في الحرس عايزين يدخلوا، مع العلم انه اكيد يعني الفنادق بتبقى محدده والقاعات عدد معين فقط، لا يمكن خناقات. الناس جايه من ارياف واقفين بيتخانقوا. يعني يا جماعه ده بيعملوا كده عشان سلامتكم. يعني زي ما الدوله خايفه عليكم، خافوا انتوا على بيوتكم وعلى اولادكم. صحيح. وعلى الاب والام الكبار اللي مش بيتحملوا. يعني انا لسه النهارده بقول لولد حبيبي انت هترجع لماما وبابا، انت اللي هتنقل لهم العدوى. راح لبس الكمامه، قلت له دي اللي خوفتك؟ شفت قد ايه انت بتحب بابا وماما؟ لازم انت تخاف عليهم. ترجع من انت كده واقف مفيش مسافه. حرام، لازم نخاف على اهالينا. لا، وخاصه انه الشباب ممكن يعني ياخدوها وتعدي معهم على خير، لانه زي ما ذكر دكتور احمد المناعه بتختلف من مرحله عمريه لاخرى. انت ممكن تعدي معاك بسلام، لكن انت ممكن تحمل هذا الفيروس، ممكن ما يبانش عليك اصلا اي اعراض، لكن جدك جدتك بابا ماما حد كبير في العيله يكون انت زرته او سلمت عليه بمنتهى السهوله، هذا الشخص ممكن لو مناعته ضعيفه او عنده امراض مزمنه يفقد حياته بسبب انت اللي نقلته ليه. فبرضه دكتور، ما دام احنا بنتكلم عن التغذيه بشكل عام واهميه التغذيه، وانت ما تاكل زي ما حضرتك ذكرت، هنا في التوقيت ده في توقيت حساس جدا وحرج، وهو وجود الكورونا.
ايه ممكن الاكلات اللي تقوي بقى جهازنا المناعي ونحرص عليها ونكون مستعدين لا قدر الله لو اصبنا يبقى عندنا برضو جهاز دفاعي في جسمنا قوي. بالظبط. الخضروات والفواكه الفريش. مش يعني المهم يكسر من الخضروات والفواكه وكل ما هو ذات لون طبيعي. بالإضافة إلى القسط الكافي من النوم. أنا عايز الجهاز المناعي يشتغل ويبقى جاهز ومستعد لأي غزو من أنواع الفيروسات المختلفة. فده بيجي من إن الخضروات والفواكه والحمد لله موجودة وبأسعار في متناول الجميع، واخد بال حضرتك، ودي الغذاء الصحي وشرب المية باستمرار والحركة. ان انا يعني كل شويه اعمل برنامج يومي كده ان شاء الله نص ساعه مشي، واخد بال حضرتك. دي من العوامل اللي بتخلي الجهاز المناعي بيكون مستعد طبعا. ومن اهم الاشياء اللي بننصح بيها للساده المشاهدين في جميع الاعمار اللي هي الثوم والبصل. يعني احط على السلطه، وطبعا بالاضافه لعصير الليمون. كل دي حاجات بتخلي البصل بحالته النيئه بقى ولا ما دام داخل في طهي خلاص؟ يفضل ناي بحالته الطبيعيه. والثوم برضه يتقطع. وبعدين اذا كانت الناس بتتاذى لحد ما من رائحه الثوم، نعناع، ورقه نعناع او بقدونس بيضيع. لكن انا دلوقتي كل تفكيري لازم اخلي جهازي المناعي مستعد. يعني زي ما حضرتك قلت ان ممكن شباب صغير يكون بنسميه كارير، حامل للفيروس، ويجي الواحد عنده جهاز المناعي شويه يعني ضعيف، وبعدين زي ما شفنا وبنقرا حتى وبنشوف على مستوى العالم ان الفيروس ده فيروس لسه جديد، محدش عارف له نظام. ممكن تبص تلاقي حضرتك ناس والعياذ بالله في فتره زمنيه قصيره جدا بيدمر اكثر من جهاز في الجسم. فاحنا الوقايه خير من العلاج. يعني يا ريت نفعل هذا المفهوم، ان انا اقي نفسي، اقي اللي حواليا، زي ما الاستاذه سامي قالت اللي انا بحبهم. يعني هو احنا المفروض واحنا بنتحرك تحركاتنا بنبقى عاملين حساب ان احنا مش بنحمي نفسنا، احنا بنحمي كمان بيتنا اللي راجعين عليه بالزبط. بعدد الافراد الموجودين فيه واهلي اللي انا بحبهم وقرايبي. يعني احنا عايزين نفعل هذا المفهوم زي ما بتقول الاستاذ سامي. يعني انا عايز ادخل فرح عشان اتبسط ولا عشان اعدي ناس واتعدي انا؟ يعني هو ده المفهوم. لازم نفهم زي ما كنا بنتكلم من شويه، الدوله مشكوره عملت اكثر من اللي عليها. احنا دورنا بقى الدوله ذاكره بالنص الاحتفالات محدده كل حاجه بالظبط، مراسم العزاء وغيرها، ومحدده الاعداد ومحدده انه ايه اللي ملغي تماما. دورنا احنا ايه؟ لازم يبقى لنا دور كافراد بالظبط بوعي بقى وكثره المفاهيم دي. انت عايز تفرح وتتبسط لحظيا وتيجي تعمل مشاكل واهلك يموتوا. على فكره معظم الاصابات خلينا نقول بالتجمعات بسبب يا اما حد حضر عزا يا اما حضر فرح. يعني هو ده مش اعتباط او هو مثلا ايه ضرب خيال كده ان احنا لا خلاص يا جماعه بلاش افراح وبلاش مراسم. لا دي مدروسه. لا لانه دي اعداد بتبقى جنب بعض والكراسي جنب بعض، مفيش فرصه تباعد كبير، في سلامات وفي احضان وفي نفس قريب لبعض. حاجه وارد ولو نسبه 20% الإصابة، يعني حتى لو أنا متأكد إن أنا كويس أنا ما اضمنش الشخص اللي أنا هسلم عليه إيه. وبعدين حضرتك مش بنتكلم عن حاجات خيالية أو قصص. لا احنا شايفين على مستوى العالم وأعداد موجودة على مستوى العالم. فليه يعني ما يبقاش الرسالة توصل لنا وبحدة؟ بس لازم كل واحد يفعل هذا المفهوم في نفسه من جواه. من جواه. صحيح. يمكن الفرصة العظيمة انه شهر رمضان زي ما هو شهر جميل بكل ما تحمله الكلمة من كل حاجة، لكن كمان بيصادف انه بنشوف فيه اعمال درامية رائعة. أعمال درامية تحمل تاريخ وتحمل أحداث وتحمل دروس مستفادة. شفنا في رمضان الماضي مسلسل اختيار الأول رقم 1، والسنة دي تابعنا بشغف وبانبهار شديد جدا، وكل التحية وكل التقدير للقائمين على هذا العمل الفني الرائع بالممثلين، بالسيناريو، بالإضاءة، بكل شيء، بالإخراج وكل حاجة. الحقيقة حتى الأغنية بتاعت التتر قد إيه رائعة. شفتوا إزاي مسلسل الاختيار الثاني للجزء الثاني السنة دي؟ حقيقي يمكن كانت في حاجات حقيقية كتير احنا ما شفناهاش. صحيح. في احداث زي ما تقولي احداث كتيرة جدا. يمكن احنا كنا بنشوف جنازات الشهداء بنبكي ونتألم عليهم يوم واثنين وثلاثة، غير الاسر اللي موجوعة لحد النهارده. لكن التفاصيل دي انا في شباب امبارح بيقولوا لي احنا اتغيرت كل مفاهيمنا. الله على الكلمة دي، لما يبقى الشباب الصغير
بيقول احنا شفنا الشرطة بشكل تاني، شفنا الجيش بشكل عظيم، احنا ما كناش متخيلين انهم بيعملوا كل ده عشاننا. قلت له عشان انت تعيش كل الشهداء. لا ومصنوعين من معدن كده، مخلوقين من معدن، من الشجاعه، من الصلابه، وبيروحوا للموت ولا كاني يعني ايه الشجاعه، ايه الجمال بتاعهم، يعني قد ايه احنا ادانا قوه وادانا عزيز ان احنا بنحب بلدنا. لا احنا بنحبها اكتر، ونقول لهم تحيا مصر وهتفضلوا جوه قلوبنا وعمرنا ما هننساكم. ان كنت انت اخترت الشهاده، احنا اخترنا ما ننساكوش، هتفضلوا جوه قلوبنا. ده حقيقي. تحيه لكل الشهداء، تحيه للشهداء ابناء محافظه المنيا الابطال، كل الشهداء، وتعزيه كمان لكل ام وكل زوجه وكل ابن وكل ابنه فقدوا بطل عظيم، بطل عظيم. يعني والد الضابط اسلام، ظهور الشباب يعني زهراء، يعني ظهور متفتحه، يعني في اعمار كلهم شباب، عمر الظهور. لما اللواء مشهور يقول ان انا لو عندي 10 هقدمهم لبلدي. ايوه، ولا امهات كتيره كانت بتقول كده، يعني ام الشهيد كانت بتقول لسياده الرئيس في احدى الاحتفالات انه لو عندي ابن تاني وثالث هقدمه برضه لبلدي. ايه الروح دي؟ يعني ايه الروح دي؟ مصر عظيمه بشعبها وسيدات مصر العظيمات اللي بيقدموا اغلى ما عندهم، مفيش اكتر ولا اغلى من الضنا، يعني انها بتقدم روحها. ده حقيقي. وبعدين يعني كل الشكر لسياده الرئيس انه يعني دول في عينيه. ده حقيقي. باولادهم بزوجاتهم، واخر حاجه الجميله العظيمه ان بيعيد عليهم في بيوتهم ويودي، يعني يبعت ضباط رايحين للبيت، ضابطات جميلات بيخبطوا على كل بيت، الريس بيعيد عليكم بهديه وبوستر عليه صوره كل ضابط جميل. اللمسات الانسانيه والمعنويه دي الحقيقه رئيسنا فيها يعني متفرد وشخصيه الحقيقه متفرده في هذه المعنويات الانسانيه. العالم كله بيحسدنا عليك يا ريس. دكتور احمد، بتشوف ازاي اغنيه التتر اللي بتخلينا كلنا كده يعني عارف حضرتك المسلسل كله يعني من بدايته بدايه الاغنيه الحقيقه بتحسسنا بتدخلنا لهذا الجو الوفاء والتضحيه والمعاني الساميه اللي ستظل. يعني عارفه حضرتك ان الناس لو هذا العمل في صوره كتاب او حاجه مطبوعه مش هتوصل بنفس الرساله، لان ده متجدد، واخد بالك لو يدخل كل بيت يتفرج عليه الصغير والكبير وزي ما قالت الاستاذه ساميه بيغير مفاهيم. ايوه وبيغير حاجات انت كنت مش فاهماها قوي. يعني احنا مثلا تهيالي انه حتى اللي متعاطف مع هؤلاء لا عرف الحقيقه، يعني عرف. اعتقد انهم في منهم غير كتير حتى لفظ الاختيار ده له معنى كبير قوي. انت قدامك طريقين اهو بتختار انهو النار والجنه. صحيح. يعني والاثنين كده، فلا بصراحه يعني ده كل من شارك في هذا العمل ترفع له القبعه. وعشان كده انا بفكر حضراتكم والساده المشاهدين بهذا العمل الرائع مع اغنيه هتعيش وهتفضل عايشه معانا، اغنيه ليها غلاوه كبيره جدا وبتدخلنا في مود مسلسل الاختيار. نشوف ونتابع ويفكرنا بيها تاني مخرجنا ونرجع مره ثانيه. جمال. اتفضل. نقدر على الدنيا ولا تقدر علينا، روحنا في ايدينا، ناسنا وترابنا وارضنا بتتحامى فينا، على قلب واحد بركان تقرب ينفجر والجمر قايم، الحق واحد
دم الشهيد مبروك هيعيش يقوينا. خطوتنا على الأرض دكت حصون الشر وانعادت نعود. قلوبنا على العزم شبت بين الحديد والنار بنتولد ونموت. دم الشهيد مبروك هيعيش يقوينا. من منطلق حديثنا طبعا عن شهدائنا الأبرار وعن أبطالنا، النهاردة لقاء أو مداخلة هاتفية حصرية لبرنامج بالصوت والصورة. هذه المداخلة مع السيدة المدام رانيا وحيد حبشي، أخت الشهيد العقيد محمد وحيد حبشي. بنرحب بها معانا وبنشرف بهذه المداخلة. مدام رانيا، كل عام وحضرتك بخير. وحضرتك طيبة وبخير وكلكم طيبين. اهلا بيكي معانا وسعداء انك تكوني معانا النهارده، واحنا بنتكلم لسه حالا عن شهدائنا الابرار وعن اللي ضحوا بيه من اغلى ما يمتلكوا هي حياتهم ودمائهم من اجل تراب هذا الوطن. طبعا احنا يعني النهارده عايزين نتكلم ولو دقائق مع حضرتك عن البطل الشهيد العقيد محمد وحيد حبشي وكيف كانت علاقته بالاسره وبحضرتك، وكلمينا عنه اكتر. الحقيقة هو محمد العقيد محمد وحيد الله يرحمه هو أصلا من أبناء المنيا، وإحنا كنا يعني طول عمرنا عايشين في المنيا لغاية ما والدي الله يرحمه برضو كان لواء شرطة، اتنقل السويس فعشنا الجامعة هناك. تمام. فهو بالتالي دخل كلية شرطة وهو من السويس يعني واحنا هناك. أيوة. بس هو أنا طبعا عايشة في المنيا، هو طبعا بطبيعة شغله في القاهرة. بس هو يعني احنا زي ما تقولي التوأم، يعني أنا بيني وبينه سنتين بس احنا كنا يعني انتوا أقرب اتنين لبعض في الأسرة في الإخوات يعني. نعم، علاقته بالأسرة كان لا أقرب اتنين حضرتك وهو أقرب اتنين يعني. اقرب اتنين عشان احنا سننا قريب من بعض قوي، فاحنا كنا اقرب اتنين لبعض انا وهو يعني اكتر من بقيه اخواتنا. علاقتنا ببعض انا عايزه اقول لحضرتك ان تقريبا شبه يوميا كان في اتصال بيني وبينه. لو عنده بقى شغل او مأموريه ممكن مثلا الموبايل يبقى مقفول او حاجه، بيبقى شايف الرساله عنه مجرد ما بيخلص يعني نفس اليوم او تاني يوم لازم بيكلمني، وانا كذلك. يعني احنا علاقتنا طول عمرنا كده، فبالتالي ما كانش حتى كمية الشغل والمجهود اللي هو فيه والمسؤوليات بتبعده عننا. علاقته بوالدي برضو لان والدي كان تعبان في السنوات الاخيرة، فكان هو الحقيقة في اي وقت والدي كان يتعب كان على طول لازم يبقى متواجد معاه لو ظروفه تسمح وهو مثلا موجود في المكتب. لكن في المأمورية طبعا ما كانش بيبقى موجود، بس كان اول ما بيخلص لازم كان بيروح لوالدي. يعني طبعا انت عارفه القاهرة المسافات شاسعة، بس برضه ما كانش بيمنعه اي يعني حاجة. اخلاق البطل لا تتجزأ، يعني هو بيبقى بطل في كل شيء، في اخلاقياته وفي طباعه، يعني بيبقى زي كده باكج كده على بعض. قدوة لكل اللي في العيلة عندنا، سواء الاخوات او اولاد الاعمام او الاخوات كله، حتى يعني كل الشباب بتاع العيلة اللي من سنه واللي اصغر حتى اللي من سنه
بيقولوا ان هو سبحان الله يعني الله يرحمه، يعني سبحان الله كان قدوه لينا كلنا في اخلاقه وعمله. هو كان طول عمره انسان بيحب عمله جدا. لما اشتغل في المنيا، اول ما اتخرج اشتغل هنا في المنيا في البندر، بعد كده في المركز 2.5 سنين تقريبا قبل ما يلتحق بجهاز الامن الوطني يعني. فكان الحقيقه كان قاعد معايا يعني عندي في بيتي، بس هو عايزه اقول لك ما كنتش بشوفه من الشغل يعني طبعًا على طول هو في الشغل على طول اول ما اتخرج. بعد كده لما راح القاهره طبعا الشغل هناك بيبقى اصعب شويه والمجهود مضاعف. تمام. هو برضو كان اهم حاجه بيحب شغله، مش عشان عمله بس، هو عشان بيحب مصر. انا اتذكر في الثوره بتاعه 2011 وكان الامن الوطني في الشوارع هناك في القاهره في الميدان. وكان في يوم هو حكى لي بعدها بسنين يعني، قال لي ان هم كانوا بيطاردوا الاخوان هناك والناس اللي كانت مخربه في الميدان هناك وفي المنطقه كلها، لدرجه ان هم دخلوهم الناس اللي اصحاب المحلات اللي في ميدان التحرير، دخلوهم في المحلات وقفلوا عليهم للضباط وهم لابسين مدني عشان كانوا عايزين يقتلوهم. وكانوا بيجروا وراهم وكانوا بيهددوا اصحاب المحلات ان هم عارفين ان هم هو استشهد في حادثه الواحات مدام رانيا، مش كده؟ 2017 حادثه الواحات. هو كان عمره تقريبا في الثلاثينات اعتقد العقيد. كان 38 سنه الا ايام يعني. كان قبل عيد ميلاده ب10 ايام، وكان لسه راجع من الحج قبلها ب40 يوم. كان هو الحج هو سبحان الله هناك طلب الشهاده في الحج. زوجته وكل زمايله اللي كانوا معاهم هناك شهدوا ان هو كان هناك بيدعي بالشهاده. كان بيدعي يا رب اموت في الحج او استشهد. ومن قبل حتى الحج والله، من زي ما بقول لحضرتك من 2011 هو دايما يدعي بالشهاده دايما كده. حتى يعني بابا الله يرحمه او زوجته بنقول له حرام يا محمد عندك ولادك صغيرين، يقول كان دايما كلمته المشهوره احنا لو سبناهم هيدخلوا علينا بيوتنا، هيدخلوا عليكم في البيت، مش ما نقدرش نسيب مصر. وكان دايما كاتب على الفيس لما الله يرحمه الشهيد مبروك استشهد، هو كان مرتبط بيه جدا جدا، فضل فتره طويله حاطط صورته على الفيس وعلى الواتس عنده، وكان دايما يعني يكتب كلام ان هو احنا هتتحول دماءنا لوقود يحرق كل خائن، واحنا لازم هناخد حقك يا مبروك. كان دايما كده بصراحه يعني. جميل. يمكن احنا عارفين انه تاريخ العيله الحقيقه تاريخ بطولي وفي محاربه للارهاب. يعني ايضا الوالد كان ليه برضو في باع طويل في هذا المجال. يعني الاسره كلها بطولات، ويعني احنا بنشكرك طبعا على هذه المداخله. بنحييكي وفخورين بشاهدنا العقيد محمد يعني، وطبعا هم شهداء دول احياء عند ربهم، وبنتمنى ان شاء الله يكون في دايما يعني من يخلف هؤلاء الشهداء من ابنائهم، انهم يحملوا لواء ورايه البطوله والشجاعه اللي شالوها ابائهم. وبشكرك مره ثانيه. شكرا ليكي مدام رانيا. العفو. نقدر على الدنيا ولا تقدر علينا، روحنا في ايدينا، ناسنا وترابنا وارضنا بتتحامى فينا، على قلب واحد بركان تقرب ينفجر والجمر قايم، الحق واحد ما تجيبش نار جنب البارود ونصحي مارد، الارض عرض الناس ما يكفيناش فيها، ورا كل باب حراس واقفين بنبديها، الغدر كيدو جبان عمره ما يتآمن، حالفين تعيش في امان ما يعيش لهاش كاين، خطوتنا على الارض دكت حصون الشر وانعادت نعود، قلوبنا على العزم شبت بين الحديد والنار، بنتولد ونموت، دم الشهيد مبروك هيعيش يقوينا، خطوتنا على الارض دكت حصون الشر وانعادت نعود، قلوبنا على العزم شبت بين الحديد والنار، بنتولد ونموت.
حقيقي دم الشهيد مبروك هيعيش يقوينا، فعلا هيعيش يقوينا. احنا شفنا بس مجرد عمل درامي قد ايه عطانا جرعة من الحماسة والانتماء وحب الوطن، وحسينا ان احنا حبنا لبلدنا يجي ايه ذرة في اللي عملوه من استشهاد ومن بطولة، وما بيناموش وبيأثر على حياتهم وبيتهم وزوجاتهم، لكن متقبلين وسعداء وعندهم بلدهم هي رقم واحد. فقد ايه الحقيقة عطونا جرعة رائعة وبيقوينا فعلا دم الشهيد. والبلد دي هتفضل ولادة، والبلد دي مش هتقبل ابدا انه حد يكسر ارادتها او يرغمها على شيء. البلد دي هتفضل دايما فيها رجالة ورجالتها قادرين يتصدوا لاي حد بتسول له نفسه او اي يد غريبة ممكن انها تحاول انها تخرب. عايزة رسالة بقى من حضرتك نختم بيها لقائنا، وبرضه رسالة من دكتور أحمد في نهاية هذا اللقاء. رسالة للعيد ولا رسالة للشهداء ولا رسالة للعيد وللشهداء؟ رسالة العيد بقى بقول لكل حبايبي اللي كان تليفوناتهم مغلقة، بقول لهم انا عيدت عليكم على الهوا اهو على الهوا اهو، وانا بعيد عليكم كلكم. لكن حقيقي اللي تليفوناتهم مفتوحة القيادات الكبيرة بتاعتنا اللي بيحتوي الصغير ويحتوي الكبير. لما تقومي الصبح يوم عيدنا ولاقي سيادة رئيس الجامعة يعيد على عضو من العاملين بالجامعة. الله على الجمال، ايه هو قدوة ده؟ هو قدوة. لما يعني اول ما افكر في الاب الانسان القائد، وكمان زمايلي اللي طلعوا معاش من 10 سنين او 15 سنة، وبتصل بيهم قد ايه الفرحة. بتصل بصديقة ليا اسمها مدام زينب، بتقول لي اول ما بكلمها الله يا سامية الله عليكي، قد ايه ما بتنسناش. ما اقدرش انسى عشان الناس دي بتحب تبقى دايما فاكرينها. بعيد عليكم كلكم، واللي ما لحقتوش وما ردش وكان تليفونه مغلق وكان في بلد، بقول له كل لحظه وانت طيب، كل لحظه وانتم بخير، كل لحظه وانتم في ملء البركه والنعمه. وبالنسبه للشهداء هنفضل فخورين بيكم، انتم فخر لمصر وفخر للعالم كله. وبقول لكل ام وكل زوجه ربنا يقويكي، وهم شهداء عند ربهم. ما تحزنيش، افرحي وافتخري بابنك البطل العظيم. وهنفضل ناسيين، مش ناسيينكم ابدا. ودم الشهيد مبروك فعلا بيقوينا، ومتقويين بيكم، وهنفضل بيكم، وهتفضلوا جوه قلوبنا، وعمرنا ما هننساكم. أكيد. يا فخر مصر كلها. أكيد. بشكرك دكتور أحمد. رسالتك؟ بالنسبة للعيد بقول لكل المصريين مسلمين ومسيحيين احتفلوا، لأن لسه يعني أجواء عيد القيامة المجيد مازال، ويعني العيدين ورا بعض يعني على طول، فما زلنا بنحتفل كلنا. نخلي بالنا من الإجراءات الاحترازية عشان صحتنا. بلدنا عملت أقصى مما يجب، ده دورنا احنا بقى الجاي. أما بالنسبة للشهداء، دول نماذج، دول علامات، دول نجوم بيقتدي بيهم الشباب، وهم دول بيوصلوا رسائل ان مصر دي تستاهل منا كل شيء. جميل. مصر احنا كلنا عشان مصر، فيعني ربنا يرحمهم وهم في مكان افضل بكتير جدا، وربنا يصبر اهاليهم، ويعني يكون كل دم نقطة دم أريقت هي يعني نبتة تطلع للشباب كله، تقول مصر تستاهل حياتك ولا شيء بالنسبة لمصر. أكيد. فتهنئة، وتهنئة برضو لأسر الشهداء وأهاليهم، وكل عام وحضراتكم جميعا بخير وصحة وسعادة. بخير. وزي ما بنقول انه مصر بتحتفل وبتعيد هذه الايام، مشاهدينا، عيد القيامة المجيد من ايام قليلة، وعيد الفطر واحنا بنحتفل بيه دلوقتي، فمصر بتعيد بالفعل. وخلينا نأكد على كلمة سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي انه مصر على قلب رجل واحد وايد واحدة. خلينا نكون فعلا قد المسؤولية، واننا في هذه الايام نكون على قدر كبير من الوعي اللي راهن عليه سيادة الرئيس، وقال أنا براهن على وعي الشعب المصري. رهانك ربحنا. كل شهيد هيفرح
بس يوسف فين بقى؟ ما كانش في مشاهدينا فعلا زي ما بتقول الأغنية احنا 100 مليون مبروك، وزي ما قلنا في سياق الحلقة انه مصر ولادة وهتفضل دايما عندها أبطال مستعدين للاستشهاد من أجل تراب هذا الوطن الغالي. حلقة مميزة وسعيدة جدا بضيوفي النهاردة لأن فعلا هم غاليين علينا جدا. دكتور أحمد شوقي أستاذ التغذية ونائب رئيس جامعة المنيا السابق، شكرا لوجودك معانا وكل عام وحضرتك بخير وأمتعتنا ومعلومات قيمة دايما بتمتعنا بيها حضرتك. وبشكر ايضا الاستاذه ساميه اديب سفيره المحبه والسلام التابع لمجلس القومي للمراه، شكرا ليكي سياده السفيره وجودك معانا النهارده، كل سنه وحضرتك طيبه. وحضرتك طيبه، احنا اللي بنشكركم على اللقاء الجميل ده. بشكرك جدا وبشكر دكتور احمد وبشكر كل الساده المشاهدين على حسن المتابعه. نلقاكم كل يوم جمعه الساعه 9 مساء، شكرا ليكم وتصبحوا على الف خير وكل عام وحضراتكم طيبين. قدامك كل